بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال. ما شاء الله عليك. نعم برافو ما شاء الله. احسنت. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحيم يا رحيم. الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. يا جمال الناس ما شاء الله. احسن. سر و بهتر از سال قبلم خون باری که احسن. عالی. یه جدی آره جدی گفت. الله صدق الله هم بگو که تشویق است. صدق